السلام عليكم خاوتنا الاحباب، محل سنوسي راه دخلكم les porte-épices اللي راهم tendance في الوقت الحالي. حبايبنا، دخلونا les porte-épices، بسم الله ما شاء الله، شحال من الناس هادو déjà كانوا عندنا، بصح شاولك كاين des motifs جدد دخلوا، des modèles جدد دخلوا خاوتنا. هادو تاع ربعة كيما هكا، كاين هادو تاع ثلاثة في الطوال، كاين هادو تاع الفيرساتشي تاع ثلاثة، كاين هكا تاع الربعة، جايين simples خاوتنا. même هاد اللوح هذا راه tendance، الناس كاع ولات لهاد اللوح، راه يدير غير simple، جاي simple شباب ايني ما شاء الله. يديروا فيهم les épices، يديروا فيهم الملح، يديروا فيهم بسم الله ما شاء الله. شوف كاين هكا هذا المرعد 3 pièces كيما هكا بمغارفه، هما les jeux كيما هكا خاوتنا. كاين هكا تاع ربعة في الصغار في الخصار، كاين تاع ثلاثة كيما هكا، وكاين في الطوال كيما هكا. بيهم la bague de glace تاعهم، بيهم تاع glacière تاع اللي تجي فيها هذيك تاع ال produit اللي تشد البرود. خاوتنا les prix راهم سومه ما شاء الله خياليه. مرحبا بالجميع. بسيمه دخلتنا تاعي 3 pièces 20 20000، ال carré تاعها كذلك صغيرة و moyenne وكبيره ب 20 mille برك، 20000. زين خاوتنا، دخلتنا الطابله في ال premier choix، حاجة ما شاء الله. شحال بعنا هذه؟ شنو؟ 100000 طابله، شوف ما شاء الله عليها 100 mille، اللهم بارك. زيد دخلتنا bassine في ال carré، سومه خيالية في ال premier choix ما شاء الله. طابوري خوتنا 15 15000 برك. وكاين هذا خوتنا، دخلنا هذا في ال premier choix كيما تاع l'ensemble خوتنا، شو l'ensemble complet كان فيه طابوري. تسقسونا وين تجيبوا منها وحده، وين تجيبوا وحده. اول دخلنا لكم طابوري وحده في ال premier choix. دخلنا هذا ال carré ثاني، هذا normalement داير 20 normalement، حاجة كيما هكا. دخلنا هذا تاع اطفال 10000، 10000، 10000 برك، 10000، 10000، 10000. زيد باسينات خوتنا، بواسين منا ومن اليوم وراح يبداو يدخلوا les modèles. اليوم دخلونا 3 موديل و 4 موديل، غدوه ان شاء الله يزيدوا يدخلوا. دخلت هذيك كبيرة تاع الدواره، دخلونا ثاني كيما هكا 10000، 10000. دخلونا الكبار تاعهم، الحشيه ان شاء الله نحطوهم. صوالح العيد خاوتنا منا كلشي راه متوفر. سلعة العيد خاوتنا راهي متوفرة بقوة. السلعة والسومة يا حلومة، chez سنوسي pas de souci خاوتنا، كيما العادة شعارنا chez سنوسي pas de souci. خاوتنا خدامة راهم منهم وعليهم. الشفرة 40000 40. شوف من 35 mille وطلع، الشفرة راهي من 35 mille وطلع. الخدامة من 10000، 5000، 15000، 12000. الصغل هذا كي داير منا ب 12000، ها هو خاوت تاخذ من 12000. كاين تاع 10000، كاين هذا خاوتي اجمل خدمة خدمتها في حياتي، هذا هو بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. خدمة كي داير تاع بوبجي direct يا باشا. خاوتنا الشوايات منا راهم disponibles، ال barbecue منا راه عندنا حاجة ما شاء الله تاع l'importation. هذا ما يتصداش، هذا الخاصية تاعه انه ما يتصداش. هذا تدي تخدمي به 10 سنين، الا ستي فيه قدرات تاع الزبال جيبيه لي نبدلها لك. ها ولا خوتنا متقون ما شاء الله روعه. فيه هذه تحتاني séparée بين الحديدة والفحم، وهذه هنايا وما تحطي الشوايه تاعك. ثم ما شاء الله في ال premier choix راهم داخلين الموديل خاوتنا، يوم بعد يوم يدخل الجديد. كاين هذه 10000، 10000 برك. السفود منه تستغلوا السفود شحال شحال؟ 5000، 5000. السفود راه ب 5000، هذه المجموعة complet تاع السفافيد ب 5000، 5000 برك. كاين هذا منه 10000 المعروف هذا على عام الخدمة، 10000، 10000. الشويات منها كاين صغيرة وكاين moyenne وكاين كبيره، ومازال كل يوم يدخل جديدة خاوتنا، الجديد يوميا. كاين هاد le pack كيما هكا، كاين تاع الساموراي خاوتنا. l'essentiel سلعه العيد كل يوم يدخل جديد. l'arrivage الاول دخل ويوميا راه يدخل الجديد، كل ما تدخل حاجة جديدة رانا نخبروكم بها خاوتنا. مرحبا بالجميع. زيد من جهة الافرشه منا خاوتنا، كاين chariot في ال premier choix تاع 250 راه داير 145، 145 mille. ها voilà هذا بلاستيك خاوتنا من الخشين doublé، هذا ما يتقطعش، حاجة ما شاء الله. ال rideau خاوتنا هذا شحال داير هذا كهله؟ هذا كان 180 الف درنا 140 mille، la solde في 3 mille. فيه 3 متر، هذا تاع 180 راه 140. 140. 140، ما كاش محلول. ونخلي. Chez سنوسي pas de souci خاوتنا، هنا السومه تهدر، السومه تتكلم. عمي الحاج. السلام عليكم، صباح الخير، كي راكم؟ لاباس؟ شد شد ما شد. فيه la charge تاعها شابه بزاف، la charge تاعها شابه ما شاء الله، وفيه ال beige و blanc، deux couleurs. voilà les couleurs كاين. les couleurs كاينين خالطين، فيه grenat، فيه فيه ال rose، فيه blanc cassé. 3 متر، هذا الكحل 3 متر. 2 متر 50. 2 متر 50. 140. 140 الف. ولهم ال bâche، عمي الحاج قال لكم دخل بقوه ال bâche. ال bâche خاوتنا راه دخل بقوة ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، كاع les couleurs، كاع les couleurs دخلوا. هاول شحال السومه؟ شحال؟ 100 الف؟ لا، 80؟ لا. 65000. 65 الف. كاع اللي ما داش في الجزائر يجي يدي عند السنوسي. مرحبا بكم. وهذا السومه هي هي. وهذا 125 خاوتنا، paire de draps، فيه drap و drap وزوج مخاد. قطيفة الهواء. قطيفة الهواء شحال دابا؟ 120، 120، 110، 110، 110 خوتنا. هذا قطيفة الهواء، هذا تاع وقت دروك برد الحال، يدخل برد الحال. الساكة عاودت دخلت اللي كانت محلولة بها. بارك الله فيك. الساكة شحال دارت؟ 40000 خوتنا. هاد الخضرة زادت شوية، خاطش علاه زادوا لها في la qualité، راهي خشينة على الأولى تما تقدر روحها و même temps هنايا راه كبيرة. الأخرى كون تجي تشوفوا تحبس هنا، هذه زادوا لها quelques centimètres فشوالي، حاجة ما شاء الله. والسومة تاعها قاعدة تاعهم ماشي بزاف، حاجة قليلة وشاور تدي حاجة متقونة. 40000 برك، 40 mille تدي حاجة اللي ما تندميش عليها. drap وشو مخدة 90 على 190، غسلي يا مرا. غسلي وعاودي. ماشي 150، هذا تاع 150 انا داير لكم نص نص، يعني واحد بزوج، 75000. 75000، 75 mille. خذ داخل، خذ. اللهم داخل. بارك. داخل. كاين جديد منا؟ شكاين منا صالحو؟ خاوتنا جديد منا راهو يقول لكم راه على راسه. خاوتنا protège-matelas راه على راسه، كاع les couleurs. Protège-matelas ها شحال دار هذا صالحو؟ housse تاع بلاصة ونص 40. خاوتنا housse تاع بلاصة ونص داير 40000، راكم تسمعوا ولا لا؟ 40 mille، السومه ما شاء الله، اللهم بارك. تاع بلاصة و deux places كاين؟ كاين بلاصة deux places، deux places. بلاصة شحال دار؟ بلاصة بالخيط. بلاصة شحال دار؟ بلاصة واحدة 40. بلاصة وحده 40 mille خاوتنا. شوف كاين. deux places بالمخايط 55. 55. Deux places بمخايط شحال؟ 55 mille خاوتنا. Tissu ما شاء الله، premier choix، وغسلي وعاودي، و les couleurs فيه باين شابين بزاف ما شاء الله، اللهم بارك. راكم تشوفوا بعينيكم، ها بيهم مخايد، وكاين تاع بلاصة وكاين تاع بلاصة ونص، les couleurs كاع كاينين، والسومه ما شاء الله. لا خاوتنا انا مقالشيكم غاية هاد الخطرة في les housses. شا كاين تما جديد ثاني؟ Tapis تاع 10000 كاين غير هو هو، tapis 10 mille خاوتنا، 10000 تاع البارح. هذه التفريشه دخلت ب les couleurs صاحبي، دخلت ب les couleurs خاوتنا. هذه فيها ثلاث مطارح وكل مطرح فيه زوج مخايط تاعه خاوتنا، ثلاث مطارح وكل مطرح فيه زوج مخايط، ça fait 9 pièces. تجي كيما هكا، pack كيما هكا، فيه مطرح زوج ثلاثة، ça fait 9 pièces. بشحال؟ ب 130 الف، 130 mille. شوت لي هنا صاحبي، هذا شافيه. Quatre pièces، drap drap وزوج مخايط. Drap drap وزوج مخايط، شحال دار هذا؟ 130. 130، 130 mille، 130 الف. مخدة orthopédique راهي disponible خاوتنا. حبايب ما علينا نقول لكم السلام عليكم ومرحبا بكم، و j'aime، commentaire، partage كما العادة خاوتنا. راكم سامحين، حنا رانا مقلشيكم كاع كاين بالسرعة والتفاعل والو والو والو. ما علينا نقول لكم خاوتنا ومرحبا بكم والسلام عليكم.